السلام عليكم. العلاج بالريكي. الريكي هي عملية علاجية بيتم فيها فتح الشكرات على يد معالج بالطاقة، على يد مشعوذ بيفتح الشكرات، بيشحن فيها الطاقة الكونية في الهالة بتاعتك. طيب أنا لماذا أسمي المعالج بالطاقة الكونية المعالج بالريكي مشعوذ؟ لأن أولا مفيش حاجة في الفيزياء اسمها الطاقة الكونية، وعشان كده هي اسمها الطاقة الغير فيزيائية. تم تصنيف الطاقة الكونية باعتبارها علم زائف. الطاقة الكونية مجرد تخيلات وهمية. طيب والهالة حول الجسم؟ أيضا الهالة حول الجسم تم تصنيفها كعلم زائف، مجرد هراء علمي منتشر في الثقافة الشعبية. لكن بعض المشعوذين هيقول لك جهاز كيرليان بيصور الهالة. أولا جهاز كيرليان بيصور التفريغ الكهربي حول الجسم، بيصور التأين الضوئي للغازات، ولو التأين ده وضعناه حول أي قطعة معدن برضو كيرليان هيصورها. ولو الجسم مفيش حواليه غازات متأينة جهاز كيرليان مش هيصور حاجة. فجهاز كيرليان فقط بيصور التأين الضوئي للغازات، ظاهرة فيزيائية اسمها إشعاع الإلكترون البارد. لكن المشعوذين بيلفقوا أي قضية علمية عشان ينسبوها للهلس بتاعهم. فلا في حاجة اسمها هالة ولا في حاجة اسمها طاقة كونية. المضحك في المعالج بالريكي إن هو بيقولك أنا بشوف الهالة بتاع المريض وبحدد الحتة اللي عاوزة تشحن بالطاقة الكونية. من غير ملمس المريض بملى الهالة بتاعته. في بنت صغيرة عندها 9 سنوات اسمها إيميلي روزا سمعت الكلام ده. البنت دي طلبت معالجين بالريكي وطلبت 21 متطوع، وفصلت بين المعالج وبين المتطوع بشاشة، وخلت المتطوع يمرر ايده على يد المعالج بالريكي. فالمفروض ان المعالج بالريكي هيحدد يد المتطوع مرت على ايده اليمين ولا الشمال، والمفروض ان المعالج بالريكي هيشعر بالهالة بتاع المتطوع، هيحس بتداخل الهالات. عملت إيميلي روزا 280 اختبار، وكانت النتيجة فشل المعالجين بالريكي فشل تام في تحديد منطقة التداخل. معرفوش المتطوع مرر ايده على ايديهم اليمين ولا الشمال. إيميلي كتبت ورقة علمية بالموضوع ده، الورقة رجعت وقبلت ونشرت، تم نشرها في مجلة الجمعية الطبية الأمريكية، وأصبحت إيميلي بكده أصغر باحث علمي يكتب ورقة علمية في التاريخ. الورقة دي من هذه الطفلة الصغيرة أسقطت العلاج بالريكي، أسقطت خرافة الطاقة الكونية، أسقطت خرافة الهالة حول الجسم. ولذلك تم تصنيف العلاج بالريكي في دليل أكسفورد للطب النفسي على أنه علاج وهمي. وكل الأبحاث الطبية التي جرت على العلاج بالريكي وتأثيره كلها طلعت بنتيجة واحدة: العلاج بالريكي ليست له قيمة في أي حالة مرضية. لا يقوم بالعلاج بالريكي إلا مجموعة من المحتالين. طبقا لدراسة أخرى أثبتت أن الريكي عبارة عن علاج بالوهم، علاج بالبلاسيبو. والمجلس القومي الأمريكي للغش في الصحة أثبت أن العلاج بالريكي هو ممارسة غير علمية. فالعلاج بالريكي ليس أكثر من هلس، علم زائف. طيب ماذا عن التنويم المغناطيسي؟ بتوع العلاج بالطاقة يقول لك الطب النفسي داخله تنويم مغناطيسي. نعم يوجد في الطب النفسي تنويم مغناطيسي، لكن للأسف ما يقوم به دعاة العلاج بالطاقة إنهم بيلعبوا بالمشترك اللفظي، بياخدوا كلمة طبية وينسبوها للهلس بتاعهم. التنويم المغناطيسي في الطب النفسي ليس معناه النوم التام، وليس معناه سلب الإرادة، ولا يستطيع دكتور نفسي انه يدخل انسان في النوم بغير ارادته. الكلام ده مش بيحصل غير في الافلام العربية القديمة. التنويم المغناطيسي هو حالة من حالات الاسترخاء الايحائي. الدكتور بيعمل اضاءة خافتة بيهدي المريض فبيخليه يسترخي ويبدأ يحكي مشاكله النفسية. وفي مقال بعنوان أشهر 12 خرافة منتشرة عن التنويم المغناطيسي بيسرد أحد أشهر المعالجين بالتنويم المغناطيسي في أمريكا هذه الخرافات. المعالج ده اسمه رامداس مينون. أنقل لكم خرافتين 2 بس. الخرافة الأولى: يستطيع المنوم المغناطيسي سلب إرادتي وإجباري على فعل أشياء ضد الإرادة. هذه أسطورة منتشرة خاطئة تماما. في التنويم المغناطيسي المريض يتمتع بحرية إرادة كاملة، يفعل فقط ما يشاء، لا يمكن للتنويم أن يجبرك على فعل شيء لا تريده. الخرافة العاشرة: خلال التنويم
تصبح في حالة من اللاوعي، وهذا أيضا خطأ شائع. فخلال التنويم لا تكون نائما أو فاقدا للوعي، وسوف تكون قادرا على الاستماع والتفكير واتخاذ القرار. تكون فقط في حالة استرخاء، لكن عقلك في كامل وعيه، بل في الواقع عقلك أكثر يقظة من المعتاد. فالتنويم حالة من حالات الاسترخاء بتخلي المريض يحكي ويقبل النصيحة. لكن دعاة العلاج بالطاقة دايما بيلعبوا بالمشترك اللفظي. يقول ابن تيمية رحمه الله: هؤلاء عمدوا إلى ألفاظ مجملة، ألفاظ مشتبهة تحتمل معاني متعددة، ثم ركبوها وعظموا قولهم في نفوس الناس. دي لعبة دعاة العلاج بالطاقة، بيلعبوا بالألفاظ المشتركة. اللي عاوز يطلع أكتر على بعض هذه الخرافات أوصيه بكتابي الإلحاد الروحي. الكتاب هدية لكم في أول رابط في وصف هذا الفيديو. والسلام عليكم.